ارتفاع درجات الحرارة على محافظة القاهرة والوجه البحري واللي منه محافظة اسكندرية وسينا وشمال الصعيد، وده نتيجة لرياح جنوبية غربية مثيرة للرمال والأتربة وبتحتفظ بيها في الهواء، الأمر اللي بيأثر على الرؤية الأفقية وكمان على مرضى الحساسية، بالإضافة لانتشار سحب كتير بتحجب أشعة الشمس مع ارتفاع درجات الحرارة، لكن بالليل بيميل تاني للبرودة. حذرت هيئة الأرصاد الجوية من خلال صفحتها الرسمية المرضى اللي بيعانوا من حساسية الصدر والأنف ضرورة توخي الحذر أثناء الخروج من المنزل، وكمان ضرورة ارتداء الكمامات. ونتيجة لانخفاض مستوى الرؤية الأفقية زي ما واضح قدام حضراتكم في الصورة الحصرية، احنا كمان بنحذر المضطرين للقيادة أثناء نشاط الرياح دي ضرورة توخي الحذر والحفاظ على مسافة آمنة ما بين السيارات وعدم القيادة بسرعة. أما بقى مشاهدينا في البيوت فياريت يسيبوا الحلقة دلوقتي ويلموا الغسيل علشان التراب اللي في الجو.